والله العظيم غير نتزوج بها براس سمبا، ندير العرس نعرفكم كاع. ايه في العرس ما كاش صاله سطح، ما كاش كاطو، كاين كاسكروطات. هيا العرس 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 العرس. عرس كي داير ولا؟ عروسة أبصر، عروسة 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 مسكينة. أنا غير نتخيلو الحاجة الحاجة رانا نتخيلو، خلينا نتخيلو الحاجة. تعالي نصدم عليك في الدار ما تأمنيش الحاجة. خلينا الحاجة هاي 9 تاع الليل الحاجة وما جاتش الحاجة، 12 ساعة وأنا واقف الحاجة. اللي يتمنى الحاجة خير اللي يستنى. الحاجة رايحة للشيبانية بعديني، هاني طلقتها صاي صاي ديفورسيتها. لا لا بزاف على بالكم طولت، والله لا طولت من 9 تاع الصباح حتى 9 تاع العشية، على بالكم بزاف والله لا بزاف طولت عليا. قالت لي في التليفون، قالت لي اسمع قدر، الا كاع طولت عليك ما نطولش 5 دقائق ولا 6، بصح طولت عليا 6 ولا 7 سوايع. على بالكم بلي 12 ساعة الكابية، على بالكم الدم بلي ما راهش يطلع عليه هو اللي راح كاع ما بزاف بزاف. شاتها لي نهار الاول العينين الزرقين وصاحبي، نهار الاول قالت لي الزهر كي الحاجة مازال كي تركب عليا حاجة. عيطوا لك عيط la police واه السيسيان غير من هنا عيطي لها. عشان تعيطي عيطي النواوي، جيبي النواوي، جيبيه روحي جيبي. على سمعت appareil هذيك الحاجة شوفيها بالنجوم هي عندهم. عستني انا الحاجة ما يخرج لك طايقه، كان عندي rendez-vous من بعد. تعال روحي خبري la police، يسموني قاده، يسموني قاده، عندي 30 عام، صباطي en couleur. هيا روحي روحي قولي لهم انا راجل ما ندوشيش منا. هذه تقول لنا حاجة سمحي لهم يعيطوا لي خبر.